السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا الكرام وأهلا وسهلا بالجميع. إن شاء الله اليوم راح نقدم لكم طقم ألماس من بحر الألماس للمجوهرات. طبعا ما شاء الله هذا الطقم يتكلم عن الفخامة، يتكلم عن الأناقة، يتكلم عن الشياكة. الطقم هذا مصنع في أرقى المصانع ويحتوي على الباجيت والراوند، تصميم عصري وحديث، ونفس هذه الديزاينات هي اللي عادة تكون مرغوبة في الدرجة الأولى من بين العملاء. طبعا نتكلم عن التفاصيل، مثلا الأسوارة متوسطة الحجم وفخمة وجميلة، وممكن استخدامها في المناسبات الرسمية والسهرات والحفلات الثانية، يعني متوسطة الحجم فما تقيد كثير. طبعا بالنسبة للخاتم، الخاتم فخم جدا وراقي. هذا شكله، هو ممكن يكون بهالشكل وفي إمكانية يلبس برضو من هذه الناحية. طبعا نفس الشيء هذا فيه الباجيت والراوند. طبعا نقاوة الطقم بتكون SI ناصع البياض، وهذه فردات الحلق حقتها. شوف ما شاء الله، طبعا فخمة جدا، حجمها كبير، يعني يكون حق مناسبات رسمية. وهنيئا للي راح يقتنيه، وحياكم الله.